التي كانت بحق في الطريق الصحيح من حيث التطور ومن حيث النمو ومن حيث وضع خطط أو برامج لما يتناسب مع إمكانات تلك المرحلة. ثم هذا التدرج من الميلاد إلى النمو إلى النضج نحن نستفيد منه منهجية العمل لبناء مشروعات كبيرة، مشروعات لها يعني امتداد لا نهائي يحتاج مثل هذه الخطوات التي تقدم بها آباؤنا وأسلافنا وكونوا صرح المغرب العربي. أيضا أرجو أن ننتبه إلى هذا العرض بهذه الطريقة المنهجية وهذه الدقة العلمية، وكذلك هذا العرض من حيث تقديم نماذج من عمل الجماعي والعمل الوحدوي والعمل الممنهج. إذا نشكر الأستاذ الكريم على هذه المحاضرة، وننتقل إلى المحاضر الثالث وهو الأستاذ الدكتور مصطفى بوعزيز، خريج المدرسة العليا للعلوم الاجتماعية بباريس، ثم له دكتوراه في التاريخ من جامعة السوربون، ثم دكتوراه دولة في العلوم الاجتماعية من جامعة الدار البيضاء، وهو مسؤول عن ماستر الفضاء المغاربي والعالم المتوسطي بكلية الآداب عين الشوق. الأستاذ سمعنا عليه أمس وهو يقدم أطروحات فكرية وكذلك يقدم رؤى، وله أيضا نظر نقدية إلى ما يقدم، وغرضه من ذلك أن يؤسس لقواعد وثوابت صلبة ننطلق منها بكل موضوعية ومنهجية لنصل إلى الأهداف التي نرمي إليها، وهي أن نخدم تاريخنا ونصحح مفهوماتنا ونثبت أقدامنا على الطريق الصحيح للبناء الحضاري. هذا الذي فعلا أنا لمسته أمس من خلال ما سمعته من الدكتور في تدخلاته المداخلة غير مقبولة عربيا في تدخلاته في هذا المجال. كذلك لفت نظري تعريفه المصطفى بوعزيز، يعني أنا أعجبتني هذا الألف واللام. الدكتور التزم بالسند العربي. نعرف في اللغة العربية أن الاسم إذا تحول من صفة يلازم حق الألف واللام، نقول القاسم، نقول الحسن، هذا مسمى عربي. فالمصطفى صفة من الصفة، إذن فهو كتب المصطفى وعزيز أحييه على التقيد والالتزام بالآثار العربية نحو العربية المكانة. عنوانها تساؤلات، دائما ما خرجناش عن النقد وعن البحث عن التنقيب وعن إلى آخره. تساؤلات حول تعقيدات كتابة تاريخ هادئ لجيش الاتحاد المغربي. فليتفضل مشكورا في 20 دقيقة بالتالي. شكرا سيد الرئيس، تحية للحضور الكريم. سأحاول أن ألتزم بهذا الوقت المحدد، خصوصا أن جزء من ما كنت قد أعددته لهذه المداخلة وقت به ولو بعجالة في مداخلتي البارحة. طبعا لأننا سنضطر إلى اختزال ما سنقول وأحيلكم على المداخلة فيما بعد، ستعرض طبعا في إطار أعمال الندوة بالعربية، وسينشر صفة أخرى لها بالفرنسية في إعداد مجلة الزمان القادمة. العناصر التي أود أن أتطرق لها بعجالة ثمانية أدخلها في إطار ما سميته بالثنائية القاتلة. الأولى حامل العرائض مقابل حامل السلاح، الثانية بين وحدة الأقطار أو شعب واحد، والثالثة حول الظرفية والاستراتيجية
والتشكل التاريخي لحمل السلاح في المغرب، المقابلة هنا. والرابعة حول الدور المصري، وتجرأ بوضع عنوان صغير أمامه التضامن والتحميد. الخامسة حول دور الأمير محمد بن عبد الكريم الخطابي مع استقلال المغرب أو ضد استقلال المغرب. السادسة دور جيش التحرير الجزائري وعلاقته في تنمية الصراع الحزبي ضد السياسي. السابعة حول دور الملكية المغربية وخصوصا الأمير المولى الحسن الحسن الثاني فيما بعد حول الجيش الملكي أو جيش التحرير المغربي، المقابلة السابعة. وأنهي في النقطة الثامنة بعباس مسعدي رمز التعقيد والمأساة. طبعا لا ننطلق من فراغ في مناقشة مسألة كتابة تاريخ جيش التحرير المغربي، وقصدا أتيت بهذا الكم من المكتوب حول جيش التحرير المغربي، وهو جزء فقط من كل. هناك تقريبا ما يقارب 4000 صفحة كتبت حول جيش التحرير. أذكر منها بسرعة الكتب التي أتيت بها وترون ضخامتها: محمد الحبيب الفرقاني الثورة الخامسة، صفحات من تاريخ المقاومة وجيش التحرير. كتاب لمحمد زاد وهو باحث يشتغل في المندوبية السامية للمقاومة وجيش التحرير، ريزيستونس et armée de libération Maroc 1947-1956، وهي مطروحة مناقشة في جامعة نيس. قبل ذلك عن الدور المصري عبد الناصر وثورة الجزائر لفتح الدين، وفيها وجهة نظر حول السلاح، حول كيفية التزويد لا جيش التحرير المغربي ولا الجزائري بالسلاح. رد عليه الغالي العراقي في كتاب كبير ل 700 صفحة البيان والبرهان لإضرار الدور المغربي، وكتب ذاكرته أيضا الغالي العراقي ذاكرة نضال وجهاد. وهناك كتب الأستاذ بن سعيد الذي كان معنا البارحة في كتاب حول صفحات من ملحمة جيش التحرير بالجنوب المغربي، ونشر مؤخرا وثائق جيش التحرير في جنوب المغرب، هذا ايضا جزء من جيش التحرير. هناك ايضا مذكرات في تاريخ حركه المقاومه وجيش التحرير المغربي لعبد الرحمن عبد الله الصنهاجي، احد القاده الميدانيين لجيش التحرير في الشمال. هناك طبعا كتاب لصفحات من تجربه حياه لمحمد بن حمو الكاملي ايضا يتحدث عن جيش التحرير. وطبعا هناك الكتاب لحسين برادة احد اعضاء المجلس الوطني لجيش التحرير المغربي، مسيره التحرير، وفي قراءته الخاصه لجيش التحرير المغربي. وفيه الكتاب الذي نشر في الجزائر عن مؤسسه بوضياف جيش التحرير المغاربي 48-55 باللغتين العربية والفرنسية. ومسك الختام جولات في ذاكرة مقاوم محمد بن مختار الأنصاري حول جيش التحرير، وهو يشرفنا بحضوره وقد تدخل وهو عقيد في جيش التحرير المغربي، وله قراءته الخاصة المنطلقة من الميدان. إذا أمام هذا الكم، وطبعا اخترت ما وقعت يدي عليه في مكتبتي، ولكن سبق لي الحساب. هناك كتب أخرى أعتذر لمن لم أذكر نشرت في المغرب في هذه السنوات الأخيرة. كنا أمام مرحلة يشح فيها الخبر ويشح فيها العملية المذكرة والرواية الخاصة بالفاعل، وانتقلنا إلى مرحلة لا أقول فيها إسهال ولكن فيها إنتاج. هناك إنتاج، ونحن بطبيعة الحال كمؤرخون يعني في قمة السعادة أن يكتب الفاعلون
كما أرادوا، فليكتبون كما أرادوا، لأن في كل ما يكتبون هناك ما يمكن أن نستفيد منه، وتلك مهمتنا لتحويل الذاكرة إلى التاريخ. في هذا التحويل الذاكرة إلى التاريخ أذكر بقولة ماكس فيبر، وهو عالم الاجتماع الألماني المعروف، بأن وظيفة العلوم الاجتماعية هي رفع بالغ السحر عن الأنشطة الإنسانية وتوطينها في حقل العقل. وطبعا هذه العملية عملية رفع أو تبديد بالغ السحر لإنزال عمليا الرمز الذي لأنه رمز قد يدخل الأسطورة وقد يعلو عن الواقع، بطبيعة الحال هو ضروري للمخيال الجماعي، ضروري لدغدغة المشاعر، في بعض الأحيان ضروري للتجنيد الإيجابي أيضا، ولكن المؤرخ يجب أن ينزل هذا الرمز إلى الزمن التاريخي ويعطي قيمته الفعلية كفاعل في صراع، في نشاط إنساني، والمقاومة نشاط. لذلك عندما طلب مني أن أساهم في هذه المناظرة الطيبة، تناقشت مع الأستاذ معروف، وكنا نناقش ما قاله أستاذنا على كل حال وزير الأوقاف المغربي الحالي أحمد التوفيق عند إنتاج هذا الكتاب الجديد حول تاريخ المغرب، بأن مهمة المؤرخ هي عمليا الهدوء وإطفاء عمليا الغضب الموجود في الذاكرة، وهو عمليا إخراج العنف من التاريخ. وطبعا هذه مقاربة، فضلت كلمة الهادئ لأن الهدوء يمكن من المناقشة. فأدخل إذن مباشرة في مضمون ما أريد أن أطرحه عليكم للمناقشة، لأن ما أقدم لكم هو ورش مفتوح لدي منذ عقد على الأقل، ولا زلت في هذا الورش لم أبلغ رؤى نهائية، بلغ أسئلة أتقاسمها معكم. والمحاضرات السابقة التي سمعنا لها ستعفيني من بعد التدقيقات لأنها ولدت في الإطار. أول سؤال هو حول هذا التعارض بين حاملي العرائق وحاملي السلاح. وفي نهاية الثمانينات كنا في مناقشة مع الأستاذ معروف، وكتبنا يعني دراسة مشتركة في الموضوع حول المقاومة. وكان أول سؤال لنا هو: هل هناك قطيعة في تاريخ المغرب بين النضال السياسي المدني وبين المقاومة؟ لأننا نحن جيل الستينات والسبعينات تربينا في خلايا الحركة الوطنية المغربية، خصوصا في الجانب الراديكالي فيها، الاتحاد الوطني للقوى الشعبية. وكان يقال لنا آنذاك بأن المقاومة المسلحة قطيعة ابستيمولوجيا بين التصور السابق للوطنية المغربية وبين التصور التقدمي القادم، بل كانت المناقشات داخل الإطارات التكوينية وإطارات التنشئة آنذاك تعطينا هذا التقسيم حتى بالمفهوم الطبقي، أن سابقا كانت البرجوازية هي التي كانت تقود النضال الوطني، وفيما بعد أصبحت البروليتاريا، لأن رفع السلاح كان موازيا لخلق النقابة، موازيا لدخول الطبقة العاملة إلى العمل. فبطبيعة الحال العمال والفلاحون دخلوا، فبرجوازية المدن تراجعت، ومن هنا فكان رفع السلاح قاطعة وتحدي. انطلقنا من هذا المعطى لنناقش، فتبعنا التحليل السوسيولوجي، تبعنا الشخصيات، تبعنا المقولات، خصوصا تبعنا البرامج. لم نجد هذه القطعة، هناك استمرارية، بل حتى بمفهومنا إذا وضعنا الثنائية المحافظة الحداثة كمقابلة تربوية بيداغوجية لمقاربة واقع ما، لا يمكن سحب كما كان يقال لنا بأن رفع سلاح
والطبقة العاملة يمكن وضعها في خانة الحداثة، والنظام السياسي السلمي التفاوضي وضعه في خانة المحافظة. ليس هناك تطابق، بل وصلنا إلى أن هناك العكس، لأن رفع السلاح مبني على تصور لهوية معينة، وهذه الهوية تقابل هوية استعمارية، وعندما يصل العمل إلى مستوى المواجهة القطعية يا أنا يا الآخر، تشتغل هناك ميكانيزمات الشرعنة الليجيتيماسيون، فتشرعن هذه الذات، هذه الهوية مقابل الهوية الأخرى، وميكانيزمات الشرعنة ميكانيزمات محافظة، ميكانيزمات المقدس، ميكانيزمات الإضفاء القداسة على هذه الجهة والشيطنة على الجهة الأخرى، لأن هذه ثنائية مجندة وثنائية بسيطة. وهذا كان هو المدخل الذي أدى إلى أن المغاربة وضعوا محمد الخامس في القمر، وهذا أكبر قيمة للتقديس ولإدخال لفضاء التقديس. وهذه مقاربة محافظة ولكنها مجندة. إذا المقاومة كانت في هذا الإطار. لذلك طرحنا من موقع المؤرخين، لأن المؤرخين دائما يسيرون في اتجاه ماذا تغير، ماذا انقطع وماذا استمر. هناك شيء منقطع حددناه في هذه الدراسة المشتركة مع الأستاذ معروف، في أن الذي انقطع هو شكل النضال، شكل ممارسة السياسة. كانت السياسة تمارس في الميدان بطريقة مدنية، بطريقة سلمية، لأن كان هناك انفتاح في الحقل السياسي. لما أغلق هذا الحقل السياسي بتدخل الآخر، وتتبعنا الإغلاق من 47 إلى 52 و 53 بمنع الأحزاب، بمنع النقابات، بمنع الجرائم، بوضع المناضلين في السجون إلى آخره. بإغلاق الحقل السياسي كان من الضروري أن شكل النضال السياسي غير فاعل، فانتقل الشكل إلى شكل شرعنا للعنف، وشرعنا العنف رفع السلاح ضد المستعمر، لأنه رفع العنف الاستعماري قبل ذلك، فهذا دفاع عن الذات. في هذا الإطار هذا تغيير هذا الشكل هو الذي وقع فيه قاطعة وعيش في تاريخنا كقوس، لأن هذا القوس سيغلق، وسنرى أنه سيغلق بألم وبتوتر كبير. إذا في إطار وصلنا إلى هذا النقاش طرح بطريقة الحل السؤال حول كل التعارضات التي تفرعت عنه، من تفرعات المدينة البادية، أن الذين حملوا السلاح هم البادية مش المدينة، بل أكثر من ذلك أن المدينة عربية وأن البادية أمازيغية. دخل هذا الأمور في هذا الإطار سينعكس حتى في الجيش الملكي فيما بعد، وسيحمله بعض الأمازيغيون. أيضا تفرع عن هذا التعارض الحزب والمنظمة الحاملة للسلاح، والحزب الحامل للعريضة. وفي المخيال العام، في المستوطن العميق اللي مطلوب منا أن نخرجه، مفهوم ناسيون مقابل مفهوم أمة، وطابقنا فيما بينهم رغم التعارض الثقافي المرجعي العميق. وفي اعتقادي لازلنا لحد الساعة لا زال هذا اللبس، هذا الخلط بينهم كبير، وسنعود للنقاش إن أردتم، لأنه مجسد حتى في الدستور المغربي الأخير. النسخة الفرنسية تتحدث عن الناسيون، بينما النسخة العربية تتحدث عن الأمة، وفي حق المغرب له دستورين. إذا ذهبنا إلى عمق المفهومين، التعارض أو الثنائية القاتلة الثانية هي وحدة الأقطار وشعب واحد. فالعرض على الأستاذ معروف الذي استمعنا إليه يبين مناطق التي نشأت فيها هذه الفكرة نتاع الفضاء المغربي، وكيف سنعطيه اسما وكيف تطور إلى آخره. أعزل منه منطقتين، منطقة الشرق ومنطقة باريس، منطقة فرنسا. المغاربة، أقول المغاربة بالبلدان الثلاثة من شمال إفريقيا،
كانوا يتحدثون عن دول شمال افريقيا، اقطار شمال افريقيا، وفي اطار عملهم وتفاعلهم مع محيطهم انذاك اللي كان هو عمليا الفضاء الفرنسي والحقل السياسي والثقافي الفرنسي، تبلورت لديهم بالتدريج كلمه مغرب، اللي احنا عندنا فيها مشكل في ترجمه واش المغرب الكبير او المغرب العربي او الفضاء المغاربي اللي حتى الان الارتباك موجود عندنا. تبلورت المغرب وكانت فيما قبل في الثلاثينات المجله التي اصدرها المغاربيون في المغاربه وغيرهم مجله مغرب، كانت ايضا تعمل بينما في المشرق العربي، وكنا في لحظه صعود عمليا الفكر القومي العربي، فكانت عمليا المؤطر للتفكير هو الوحده العربيه. الوحده العربيه واللقاء بين الوالدين من الفضاء المغاربي لقاء طبيعي فيما بينهم، الا ان هذا اللقاء كان يسائله هذا الواقع، هذا الطموح نحو الوحده العربيه. لذلك اعطاء هويه مشتركه للبلدان 3 أو 4 كان من الصعب ان لا يكون معها نعت عربي، لذلك كان غير ممكن الحديث الا بالمغرب العربي في القاهره وفي المشرق ككل. وذكرت البارحه بان المرحوم عبد الحميد المهري الذي كان مواكبا ومساهما في هذه العمليه قال: وكنا نبعث بالجهويه، لاننا كنا نقول المغرب العربي بنا مطلوب الوحده العربيه، وداخل الوحده العربيه نطرح ايضا هذا النقاش بين كل الذين كانوا منفعلين انذاك بين شعب عربي واحد، تصور البعثي، فكر البعثي لكل او الشعوب العربيه، التصور الذي كان عند بعض الاحزاب الاخرى من الاحزاب الشيوعيه العربيه. اذا هذا النقاش بين المغرب هذا المفهوم والنقاش بين المغرب العربي المفهوم انه محطه، فقط محطه مؤقته في اتجاه الوحده العربيه، يطرح في المخيال مساله الوحده. فشعب واحد او وحده الاقطار تطرح ما هو مفهومنا للوحده، ما هو المفهوم للوحده. قبل ان اجيب عنها واعطي عناصر للاجابه، اقرا عليكم ترجمه لبيان والله في الثانيه السمع عنده. هذا بيان صدر في باريس يوم 8 نوفمبر 1948 من طرف الاحزاب الثلاثه بتوقيع عن المغرب المهدي بن بركه، عن حزب الاستقلال، عن MPLD في الجزائر احمد مازرنا، عن حزب الدستور في تونس جلولي فارس. كنعطي الاخوان النسخه اقرا لكم ترجمتي الخاصه لان كلماتها واضحه. بيان: ان حزب الاستقلال للمغرب والحركه من اجل انتصار الحريات الديمقراطيه بالجزائر وحزب الدستور التونسي الممثلين الصادقين لتطلعات وطموحات شعوب المغرب والجزائر وتونس الموحدين بقوه الروابط الاثنيه والتاريخيه والايديولوجيه، يحيون بابتهاج انعقاد الدوره الثالثه للجمعيه العموميه لهيئه الامم المتحده التي انبثقت من حرب التحرير التي ساهم فيها بحيويه شعب وشعوب شمال افريقيا. يغتنمون هذه الفرصه، شوفوا اللبس، شعب وشعوب شمال افريقيا يغتنمون هذه الفرصه ليثيروا باحترام انظار الامم المتحده الى خطوره الاوضاع في شمال افريقيا من جراء السياسه الامبرياليه لفرنسا واسبانيا. هذه السياسه التي تتميز بغض النظر عن شكل النظام الاستعماري القائم في المغرب والجزائر وتونس واحد: غصب السياده الوطنيه لهذه البلدان الثلاثه وتدمير مقومات شخصيتها الخاصه. 2: إقامة إدارة أجنبية مستحوذة على كل السلطات ومتحكمة في الموارد الحيوية للبلدان الثلاثة. 3: تنظر لمصالح وحقوق الأهالي المعرضين لنظام الاستغلال وعسف فائق البشاعة. يسجلون أن
بأن هذه السياسة الإمبريالية العنصرية المتبعة في شمال إفريقيا مخالفة لمبادئ الأمم المتحدة وطبيعتها هذه تشكل تهديدا للسلام والأمن في حوض البحر الأبيض المتوسط. يعلنون أن العلاج الوحيد للأزمة الحالية يكمن في تنبه للمقترحات: واحد، إلغاء الأنظمة الاستعمارية القائمة بشمال إفريقيا والاعتراف باستقلال المغرب والجزائر وتونس. ثانيا، انتخاب حر لجمعية تأسيسية في كل بلد من هذه البلدان الثلاثة لتمتيع كل منها بدستور ديمقراطي ولتحديد المصالح المشروعة للأجانب المقيمين في شمال إفريقيا في إطار السيادة الوطنية. يجددون ثقتهم في مبادئ الأمم المتحدة وعزمهم على المساهمة في الحياة الدولية ومواجهتهم بكل الوسائل للممارسات الإمبريالية حتى تنتصر الأخلاق الدولية. إذن تلاحظون توجه نحو تصور فيدرالي للوحدة، لأن مبني على أساس أن كل دولة تستقل على حدة تبني ديمقراطيتها، ولكن هناك وحدة المصير. ولكن عند الحديث عن الشعب نقول الشعب شمال إفريقيا أو شعوب شمال إفريقيا أحيانا للخروج من الحرج أقطار شمال وبلدان شمال إفريقيا. هذا الحرج لا زلنا فيه. لماذا؟ لأنه يطرح هنا أمام معضلة التي تشبهها، اللي هي أننا بحكم إرثنا الثقافي وخصوصا الإرث المالكي، الإرث المالكي الذي مبني على تصور للأمة وعلى وحدة هذه الأمة، وحدة اندماجية، وحدة اندماجية لا تقبل بالفيدرالية، لأن الاختلاف هذا في المذهب هذا الإطار كان غير ليست له مساحة كبيرة في الإطار. ومقابل تعطيني دقيقتين نمشي للأمور الأخرى. المهم هذا أطرح هذا النقاش بأننا في عمقنا لنحسن عمق الوحدة التي نريد، ولنا مشكل مع تدبير الاختلاف. طبعا بسرعة، جيش التحرير المغربي حمل السلاح لم يكن خاضع لنظرة استراتيجية، كان خاضع لتطور وتفاعل ميداني مع الأحداث، أقول تقريبا بيوم وساعة. كان هناك طبعا مستوى في التنظيم ومستوى ولكن في البعد الاستراتيجي لم يكن هناك بعد بعد الاستقلال للتفكير في هذا العمل. لذلك كان هناك مشكل في كل ما هو مستبطن عن نفس، كان هناك مشكل في هذا الإطار. أكبر المشاكل لأتجاوز الدور المصري لأن ليس هناك وقت لأعود إلى هذا النص المنسوب لعبد الكريم الخطابي: عندما استقلت كل دولة على حدة المغرب وتونس، هناك من اعتبر بأن هذا الاستقلال في خيانة للجزائر، ومن هنا طرحت مسألة لا يجب وضع السلاح، يجب استمرار هذه العملية. لم تكن عملية كما نقولها اليوم في سطرين تجوز، كانت عملية أليمة وكانت فيها صراعات، وكان فيها بطبيعة الحال بين مزوجتين دسائس